يا رب تعرف تقرا خط. انت بتنقي شقوطه يا بيه. افتح يا بيه. اكله اكلتها وندمت عليها. في اكله شادي صبري كلها وندم عليها. السوشي. ندمت عليه ماي يا جاد. جدع. انا بص هحكي لك الموقف. احكي الموقف. انا كنت في شرم الشيخ وفي صديقه عزيزه عليا جدا قالت لي يا شادي انا عازمك على الغدا. قلت لها ماشي. فروحنا فقالت لي هاكلك لك سوشي. استنى بس، اوعى يكون بيقول لك هناكل عيش وملح بعد اوعى يكون غدا سوشي. لا سوشي. انت مش جيت تعمله عليا. طب كمل. المهم رحنا فباكل السوشي يا وائل. ما برضو ايه ما استطعمتوش. فرحت جاي منادي الويتر تعالى يا عم انت تاكل السوشي تمام؟ قالت اه. قلت لها طب سيبيني انا بقى على راحتي. قلت له بقول لك ايه عندك طاجن بسله باللحمه؟ قال لي بامانه اقسم بالله. عندك رز بالشعريه؟ اصل دي الاكله المفضله بالنسبه لي. عندك رز بالشعريه؟ قال لي اه. قلت له طب ما تعيش بقى حوده دلعني. وراح جاي جايب لي بقى الحاجات دي وقتها. انا بقى في موضوع السوشي ليا بقى موقف برضه. ما بحبوش. لا انا جالي موقف بس انا عجبني الصراحه عادي يعني. انا في الاكل احب الاكل يعني. لقيت بيحط مع السوشي، سيبك من الصوص، في شكل كده تحس انه عامل زي جميل حاجه كده، منظر ديكور طلع مع الاكل. انا بحسبه الديكور ده صوص زي الصوص اللي نازل. غمست منه مر قوي. انا عذرك عشان انا برضه حطيت المهم لقيته مر قوي. قلت مش عايز اقول شكله وحش. قلت اكيد الصوص ده صوص قواقع بحر بقى بالظبط. او اخطبوط، ما هي كلها ماشيه عك بقى. فقلت للراجل بقول لك ايه هو الصوص ده وحش جدا انتوا ليه بتحطوه؟ قال لي ده مش صوص يا فندم ده ديكور. قلت له ديكور؟ انا خدت الديكور بتاعكم. طب من ضمن الحاجات دي فاكر كورونا؟ رحت اكل سمك فحط لي مطهر لون اخضر كده عليه ليمون. ده مطهر. خدت شفطه. قلت الله عليا كحول. فبسأل الويتر بقول له ايه ده؟ قال لي ده كحول. قلت له يا راجل. قال لي والله كحول اللي